السلام عليكم. كنتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير، وكنشكركم جزيل الشكر على الكلمات الطيبه اللي خليتوا لي في التعاليق ديالكم. وكنتمنى هذا الوباء يكون غير سحابه ودايزه، والله يحفظكم ويحفظنا ويحفظ العالم كله باثري. ما نبغيو للضرر حتى شي حد، الله يحفظكم كاملين. اليوم ان شاء الله غادي نوجد معكم هذه الحسوه اللي جربوها الالاف الناس ونجحت معاهم، كانوا مرض ولاو لاباس. كنت مسحتها كان فيها واحد المشكل، ودابا عاود رجعتها. الناس طلبوها ليا بزاف، وكنتمنى تبارطاجيوها اكثر عدد باش تعم الفائده على الجميع. غادي نبداو ان شاء الله. كنديروا من اطرو ونص ديال الماء حتى ل2 اطرو ديال الماء. كنضيفوا 5 الحبات ديال الثوم، 7 الحبات ديال الحلبه، 3 المعالق كبار ديال زيت الزيتون، وكنوضعوا هاد الطنجره فوق النار. كنضيفوا واحد المعلقه صغيره ديال السكينجبير، نص معلقه صغيره ديال الكمون، راس المعلقه صغيره ديال الابزار، وعندنا معلقه صغيره ديال الكركم، ومن طبيعه الحال شويه ديال الملحه، وعندنا البلبوله ديال الشعير. كديروا من كاس ونص صغير حتى ل2 كيسان ديال البلبوله ديال الشعير، وكنشدوهم وكنغسلوهم مزيان حتى كيحيد منهم داك النشا. ومني كيغلى لينا هاد الماء كنوضعوا هاد البلبوله ديال الشعير. كانت تساؤلات بزاف ديال البنات قالوا لي كتجي شويه ثقيله. الا جاتكم ثقيله غادي تضيفوا الماء طايب غليان على هاد البلبوله باش تجيكم على حساب الذوق ديالكم. كاين اللي كيبغيها خفيفه وكاين اللي كيبغيها شويه ثقيله. المهم على حسب الذوق ديالكم. بغيتوها خفيفه غادي تضيفوا الماء غليان عليها، بغيتوها بين وبين غادي تخليوها على هذا الشكل. كنضيفوا واحد المعلقه كبيره ديال الزعتر. كلشي هاد المواد اللي درنا قدامكم كلها مزيانه وسخونه ومفيده للبرد، التبوريشه، الكحبه الناشفه، بزاف المسائل. الناس داروها وجربوها كما قلت لكم في الاول، الاف اللي جربها ونجحت معهم ودارت نتيجه. داكشي علاش طلبوني الناس وعاودت انا رجعتها، وبغيتكم تبارطاجيوها اكثر عدد ممكن باش الناس كلهم يستافدوا، حيت هذه مجربه. حنا في العائله كنا، راه قلتها لكم، حنا كنا مراد درناها شي 5 ايام تقريبا، حنا كنشربوها من العشيه للعشيه. تبارك الله ما بقات لا كحه لا تبوريشه لا راس كيضر لا برد لا حتى شي حاجه. كل شيء ولا لاباس وكل شيء ولا مزيان. هادي راه الواحد مني كيجي البرد راه خصكم تداوموها. الا درتوها مثلا يوم يوم لا زليفه وحده صافي راه غادي تكفيكم. كل شيء مزيان وكل شيء سخون. حاجه وحده، الا ما بغيتوش هاد البلبوله اولا ما توفراتش عندكم، غادي ديروا في بلاصتها السميده، راه هي تجي مزيانه حتى هي راه مخيره. واللي ما تيبغيش تاني عاود الحلبه، كاين اللي ما كيبغيهاش. المهم حيدوا الحلبه ماشي مشكل، خليو الزعتر، خليو الخرقوم البلدي راه هو مزيان كيطلع المناعه. سكينجبير راه هو كيسخن ومفيد بالنسبه للكحه والبرد وهاد المسائل كلهم. الثومه كذلك راه هي صيدليه كلها. المهم كنخليو هاد المسائل حتى كطيب مزيان صافي، وكنحطوها وكنشربوها من العشيه للعشيه. منها دواء، منها وصفه كتشبع، ومنها كتريح الاعصاب، كتنعس. ما نقولش لكم جربوها وردوا عليا الخبار. حتى من النعاس، لا كنتو ما كتنعسوش بالليل، هادي لا درتوها غادي توليو تنعسوا في امان الله. والله يحفظكم ويحفظ جميع الدول العالم، كل شيء يحفظهم من هذا الوباء ويخلينا في صحيحتنا وكما تتمناو يا ربي امين، وبالصحه والراحه. بسلام عليكم.